ايكيغاي هو déjà تيتركب من جوج الكلمات، كلمة ايكي اللي هي يابانية كتعني بهجة الحياه، والغاي اللي تتعني سبب الوجود ديالنا. هو اسلوب وطريقه وفلسفة عيش يابانية اللي تتميز بنعيشوا واحد الحياة مليئة وغنيه بالمعنى. ايكيغاي اصله جاينا من جزيرة اوكيناوا اللي تتوجد في l'archipel الياباني، وهذه الجزيرة تعد من خمس المناطق الزرقاء في الكون، في العالم. شنو هي المنطقة الزرقاء؟ المنطقة الزرقاء وهي المنطقة اللي تتميز بغلبه المعمرين، فيها الناس اللي تيعيشوا 100 سنة وما فوق، واللي تيتمتعوا بواحد الصحة بدنية ومعنويه ممتازة جدا. هاد كلمة الإيكيغاي انتشرت في 2009 بفضل دان بوتنر في محاضرة ديالو اللي كانت كيفاش نعيشو أكثر من 100 عام وما فوق، وزاد انتشرت في 2014 بمارك وين اللي هو اللي رسمنا المخطط ديال إيكيغاي عبر 4 الدوائر اللي تنعرفوا. كل دائرة عندها واحد المميزات ديالها. الدائرة الأولى مثلا ندير الأشياء اللي تنحبها، لان الا درت الاشياء اللي تنحبها غنلقى فيها واحد المتعة، وضروري اننا نلقاو المتعة في الاشياء اللي تنديروها في العمل ديالنا في اليوم يوميا. ثاني حاجة الموهبة، نديروا الاشياء اللي حنايا بارعين فيها متميزين فيها. ثالث حاجة المنفعة، يعني داكشي اللي غنديرو ما غنديروش غير باش نديرو هكذاك، غنديرو لانه غادي نفع به ونفيد به المجتمع. ورابع دائرة وهي ال business model، يعني هادشي كامل كيفاش غادي نديرو بمقابل واحد المكافأة وواحد الراتب المادي. الإنسان اللي باغي يعطي لحياته معنى ويلقى واحد الحياة خفيفة سعيدة، ينعس مرتاح ويفيق بحماس وفرحان وعارف راسو اشنو غادي يدير وشنو وعلاش باغي يدير ديك الحاجة. نربيو ولادنا بطريقة اخرى، يعني ما نربيوش ولادنا غير على من يدخلوا المدرسة اشنو درتي شحال جبتي، ما نهضروش غير على l'avoir، نهضروا aussi على l'être، يعني الكينونه ديالنا. المواضيع اللي خصنا نهضروا معاهم مع وليداتنا، وهي مثلا ملي يدخل ولدنا من المدرسة اول حاجة كي دوزتي النهار، كي دوزتي نهارك، ماشي اشنو درتي ولا اين نقطة جبتي. يعني نستغلوا الفرص ديال مثلا ملي كنجلسوا ناخذوا un goûter ونتعشاو نهضروا مع وليداتنا، ولا ملي يمشيو ينعسوا نمشيو نتكاو معاهم ونهضروا معاهم كيفاش دوزتي النهار ديالك، ولا عاودت لك شي حاجة ماشي اشنو درتي باش حسيتي. يعني نتعلموا نهضروا معاهم على المشاعر، على الاحاسيس ديالنا، les émotions ديالنا، وشنو اللي ما عجبكش في هادي وشنو اللي عجبتك في هادي، وغير نشوفوهم يعني en tant qu'observateur ولادنا غنشوفوا من الصغر اشنو تيبغيو يديروا ونشجعوهم ونحيدوا لهم مثلا الوسائل التقنية الجيدة، مثلا les portables، les tablettes اللي هذه ما كتساعدناش باش نخلقوا هاد البيئة اللي غنهضر فيها مع ولادي. يعني نخرج مع ولدي الزنقة، نمشي للطبيعة، un parc، نتمشى انا وياه، نعلمو شنو هي الطبيعة، نعلمو شنو هي الحياة، ونهضر معاه على الحياة، نهضر معاه على كاع المواضيع من غير تابو.